هو إزاي في ناس رجلها تتكسر أو جلدها يتحرق وما تحسش بأي حاجة؟ يعني ممكن جسمك يبقى مليان إصابات وجروح وأنت مش حاسس بأي ألم، وده بالظبط اللي حصل لبنت أمريكية اسمها أشلين بلوكر. أشلين وهي طفلة كانت بتلعب زي أي بنت عادي، ولكن فجأة تقع ورجلها تتكسر، والغريب إن أشلين ما حصلش منها أي رد فعل إن رجلها اتكسرت، يعني ولا صرخت ولا عيطت ولا حصل منها أي حاجة، حتى لما قامت ومشيت على رجلها المكسورة ما حستش بأي ألم. والغريب أكتر وأكتر إنها لما حطت إيديها في مية مغلية عن طريق الغلط وجلدها اتحرق برضه ما حستش بأي وجع. هنا بقى أهلها لاحظوا الموضوع وقرروا يوديها للدكتور، وهنا أهلها اكتشفوا إن بنتهم عندها مرض نادر ما بيخليهاش تحس بالألم، مرض CIB أو عدم الإحساس الخلقي بالألم. وده مش معناه إن الأعصاب بايظة، الأعصاب موجودة وكله تمام، بس في خلل جيني بيمنع إشارات الألم إنها توصل للمخ، فنتيجة إن أي كسور أو جروح أو حروق بتحصل بس مفيش أي إحساس بالألم. ولكن الكارثة الأكبر إن الشخص اللي عنده المرض ده ممكن يتصاب إصابة خطيرة جدا وما يحسش بيها، ولكن الإصابة دي ممكن تموته. علشان كده الألم له دور كبير جدا في حياتنا، لأنه بينبهنا بالخطر اللي حوالينا. بس هل أنت تقدر تعيش من غير ألم؟